ممكن نقول إنه كتير من البلدان حوالين العالم تعافت من الانهيار الاقتصادي اللي صار العام الماضي، فمعدلات البطالة بتقترب من المعدل الطبيعي. وصلت حالات الإفلاس لأدنى مستوى إلها في عامين، سوق الأسهم عند أعلى مستوياته على الإطلاق. بس بالواقع اللي بنمر فيه أكبر وأخطر تجربة اقتصادية في التاريخ، التجربة اللي ممكن تساعدنا في دخول عصر ذهبي. فخلونا نحكي اليوم عن الوضع الاقتصادي الحالي اللي بنمر فيه، ونتعرف على تجارب اقتصادية سابقة من الصين وألمانيا، وكيف وقعوا بمصيدة الانهيار الاقتصادي. فالشخص اللي ما بيتعلم من تاريخ غيره مكتوب عليه انه يكرر اخطائهم. ننطلق. السلام عليكم، أنا أحمد عزام وهذه قناتي يلا اقتصاد. رمضان مبارك على الجميع، كل عام وأنتم بخير، ربي يتقبل منكم الطاعات أجمعين. إن كانت أول مرة بتشوف يلا اقتصاد ما تنسى تشترك معنا وتفعل الجرس ليوصلك كل حلقة جديدة، وما تنسى تخبط لايك لتساعدنا لنوصل لأكبر عدد من المهتمين، فشكرا لكم. ندخل على موضوعنا هلأ. في القرن السابع في الصين استخدمت العملات النحاسية باعتبارها العملات الرئيسية للتجار الصينيين. بس بديت المشكلة انه التجار بهداك الوقت بدوا يواجهوا مشكلة بانه هاي العملات كانت ثقيلة جدا، وانه احيانا لازم استخدام كتير من هاي العملات النحاسية عشان معاملة واحدة بس، فحمل كمية كبيرة من العملات بدي يعمل ازعاج للتجار الصينيين. فاجا التجار الصينيين بفكرة انه يعملوا ايداع هاي العملات المعدنية الثقيلة عند شخص او هيئة معينة، وبياخد ورقة بقيمة المبلغ المودع اسمه سند إذني promissory note. بهاي الطريقة ما رح يضطر التجار لحمل كميات كبيرة من النقود طول اليوم، وبيقدر يخزنوها بمكان آمن. بعد قرون الصين لاحظت انها أصدرت سندات أكثر من العملة النحاسية، وبالتالي هاي الطريقة وفرت عليها استخدام كتير من النحاس، توفير النحاس المستخدم لصنع الأموال، فخلاهم هذا الشيء يستخدموا الأموال للإنفاق على الاقتصاد أو البنية التحتية. هاي التجربة الاقتصادية كانت مهمة جدا، فدفعهم هاي التجربة للإعلان على الشكل اللي حتى الآن ليومنا الحالي ماشيين فيه، اللي هو العملات الورقية. فهذا سمح للحكومة الصينية القديمة بالسيطرة الكاملة على عملتها الخاصة لأول مرة، واللي ساعد الحكومة ل200 سنة على القدرة على طباعة النقود والسيطرة على عمل التضخم بشكل جيد. بس ما كانوا بيعرفوا انه في وجود تهديد عالمي كان طلع من وسط آسيا من شأنه انه يغير مجرى التاريخ. التهديد كان رجل يدعى تيموجين اللي وحد قبائل المنغول في عام 1206. بعد فترة بسيطة صار معروف باسم جنكيز خان، اللي سرعان ما أطلق أكبر جيش غزو في تاريخ البشرية مع خلفائه اللي استولوا في النهاية على الصين، وشكل أسرة اليوان العظمى في 1271. وخلال عهد أسرة اليوان العظمى شكلت حكومة المغول الصينية اللي كانت بتحتاج الاستمرار في إنفاق الأموال الحكومية لزيادة تمويل غزواتهم. بس بدل من الحد من إنفاقهم أو القلق بشأن ديونهم الحكومية، قرروا تصنيع المزيد من النقود النقدية من أجل تمويل جيشهم. ولأنهم كانوا الحكومة وعندهم احتكار عام لعملتهم، ففكروا أنه بيقدروا يعملوا أي شيء مع تداعيات قليلة أو حتى معدومة. لذلك عملوا تجديد ورقتهم الرسمية اللي بيقدروا يتعاملوا فيها حوالين الإمبراطورية، فبدوا يتعاملوا بعملتهم على إنها نظرية اقتصادية جديدة تماما. لفترة قصيرة نجحت هاي العملية، بس بعد سنوات من الحرب في اليابان وفيتنام وبورما، وبعد سنوات من التجاهل لديونهم والتضخم، بدأ اقتصاد أسرة اليوان العظمى بالانهيار. فالتضخم ارتفع ل 80% في أوائل القرن الثالث عشر، وصار في أزمة ديون حادة. صار السكان فقراء في الداخل على مدى 5 سنوات تقريبا. نظرية الحكومة حول كيفية القيام بطباعة النقود يمكن أن تحل مشاكلهم الاقتصادية انهار تماما. وكان هذا الانهيار الاقتصادي مصحوب بعدم قدرة الحكومة على مساعدة شعبها بعد عدة كوارث طبيعية اللي أدى إلى انهيار أسرة اليوان العظمى. لو نظرنا على عام 1370 وأيامنا الحالية، فالحكومات في جميع أنحاء العالم عند مستويات قياسية من الديون. فغالبية الحكومات زادت ديونها بحربها مع الوباء لمحاولة الحفاظ على اقتصاداتهم وديمومتهم. وبعض الحكومات زادت بطباعة أموالها مش بس بمستويات قياسية للتاريخ الحديث، لكن لمستويات بنقدر نقارنها بمستويات ما فعلته أسرة اليوان العظمى في أوائل القرن الثالث عشر بقصد. والسبب اللي دفع الحكومات للقيام بهذا الشيء مشابه جدا للي دفع الحكومات على إنفاق أموال أكثر وأكثر من اللي مفروض يدفعوها،
خلاهم يتجاهلوا الديون. حتى الآن نجحت هاي الاستراتيجية تماما زي ما صار مع أسرة اليوان العظمى، بس هذا الشيء خلانا نشوف تأثيرات فورية لإضافة 40% للمعروض النقدي العالمي خلال الأشهر ال13 الماضية. وهذا بيقودنا للنظرية اللي أطلق عليها النظرية النقدية الحديثة. النظرية بكل بساطة بتقول طالما إنه أي بلد عندها عملتها الخاصة اللي بوفر للبلد إنها تطبع عملتها بالقدر اللي بدها إياه لتتجنب الانهيار الاقتصادي، بمعنى أن الحكومات مش مقيدة لحكومات تانية بعائدات الضرائب أو العجز، فهذا بياخدها للخيار الأسهل والأبسط اللي هو طباعة المبلغ المناسب من المال اللي بجنبها السقطات الاقتصادية الكبيرة. خلونا نقول إنه النظرية النقدية الحديثة موضوع معقد للغاية، وهذا تبسيط إلها لحد كبير، بس خلونا نعرف إنه إحنا بنعيش التجربة الاقتصادية الخطيرة الأكبر في التاريخ هلأ، واللي غالبا إلها نتيجتين بالنهاية. واحد منهم إنه المعروض النقدي بصير محكوم بإحكام من قبل حكومات العالم والاقتصادات في جميع أنحاء العالم لتتكيف بالوضع الحالي مع النظرية النقدية الجديدة. هذا الشيء صار عدة مرات سابقا بغض النظر عن الكمية المطبوعة، ومشيت على خير مع اليابان وإيطاليا وأمريكا، الدول اللي عندهم أطنان من الديون حتى الآن، بس ما تعرضوا لانهيار اقتصادي حقيقي. بينما النتيجة الثانية إنه هاي التجربة النقدية تفشل وتدخل منظومة الاقتصاد العالمي مرحلة الانهيار ويهبط سعر العملات بقوة. هذا رح يرفع السؤال الكبير للمعلومة اللي ذكرتها سابقا، إنه كيف 40% من المعروض النقدي ازداد في العالم خلال الأشهر ال13 الماضية، بس التضخم ما ارتفع إلا من حوالي 10% لما يقارب 1.7%. فهون بيطلع السؤال ليش ما ارتفع التضخم إلى أعلى من هاي المستويات فعلا؟ واحدة من الأسباب هو إنه التضخم بيرتفع أكتر وأكتر لما يكون في عنا عمالة بتشتغل بشكل كامل ويسمح للشركات بالعمل بقدرتها الكاملة، والعالم لحتى الآن ما اختبر هذا الموضوع. اللي بقصده في كتير من الدول حول العالم الوضع عندهم صعب لحتى الآن، وعندهم عمليات الإغلاق كبيرة، بقصد عمليات الإغلاق الاقتصادية. فممكن مع افتتاح الاقتصادات أكثر وأكثر نشوف أرقام التضخم ترتفع عنا تدريجيا، يعني الأسعار ترتفع أكثر وأكثر. بينما السبب الثاني اللي بيطلق عليه الشلال الاقتصادي Economic Waterfall، بمعنى أنه كل اقتصاد تعرض للانهيار في التاريخ هو مش حدث بصير بغضون بضع أسابيع وشهور، عادة ما تكون عمليات بتستغرق سنوات، ثم بعد عدة سنوات تتعرض الاقتصادات للانخفاض الكبير وحاد زي الشلال. فليش ما يكون حاضرنا للمسار الاقتصادي مشابه لمسار ألمانيا في عشرينيات القرن الماضي؟ على سبيل المثال المستثمر الأمريكي مايكل بيري اللي تنبأ بشكل صحيح واستفاد من الانهيارات الاقتصادية الثلاث الأخيرة خلال فقاعة التكنولوجيا بالتسعينيات والأزمة المالية في عام 2008 وأزمة الوباء الحالي، فهو دق ناقوس الخطر من أزمة تضخم من فبراير من هذا العام وانضم لوارن بافيت. فكان يقول بشكل أساسي إنه أزمات التضخم عادة ما يسبقها سوق أسهم منتعش وارتفاع مفاجئ في الثروات بين عشية وضحاها زي اللي بيحصل عندنا حاليا من ال NFT والكريبتو، ثم بنهاية المطاف بيتبعها الاضطرابات المدنية، ثم زيادة في الجريمة وارتفاع تكلفة المعيشة والفقر. فهذا بيعطينا دلالات وإشارات على اللي صار في ألمانيا في عشرينيات القرن الماضي. فألمانيا بعد الحرب العالمية الأولى بدأت طباعة المزيد من الأموال للمساعدة في سداد ديونها الحكومية. بعد السنة الأولى من العمل كان المارك الألماني وضعه جيد بشكل نسبي، فصار مع المواطنين مال إضافي عندهم، فبدأوا الاستثمار بسوق الأسهم. بعد سنة حصل ارتفاع بمستوى التضخم اللي تسبب بالكثير من المشاكل الاقتصادية، بس العملة نفسها ما انهارت وبقيت ثابتة نسبيا مقارنة بالعملات لعامين. بس مع تراكم الديون تعرضوا للمزيد من العجز اللي تم تجاهله، وتم طباعة المزيد من النقود. بس بدأ النظام بالانهيار في عام 1922 وتسبب في النهاية تضخم شديد هايبر انفليشن اللي دفع لانهيار اقتصادي كامل في عام 1923. خلونا نفكر بالموضوع لثواني. الموضوع أخذ 5 سنوات من ألمانيا في طباعة النقود اللي وصلهم للانهيار. ختاما أنا ما بقول إنه رح نخوض تجربة ألمانيا الاقتصادية بالضبط، بس مش معقول نقول إنه الوضع الاقتصادي ممتاز أو حتى جيد، ومش معقول كمان نقول إنه مش ممكن نشوف انهيار اقتصادي مشابه. فالأشخاص اللي ما بدرسوا التاريخ محكوم عليهم بتكراره. أتمنى أن تكون الحلقة نالت إعجابكم، فشكرا لمتابعتكم. في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.